هذه الكلمات مهداة إلى خوي المطاليق هادي بن حمود بن غيث، وهي من كلمات الشاعر شلهوب بن جعشان الحواصلة. هادي بن حمود خوي المطاليق، الوافي الزيزوم ولا حد بداله، رجل ينومس بفزعته للرفيق، راعي الفزعات والطيب كساب الجمال، يحتمي دون ربعه لحل كل ضيق، تلقاه دايما بحاله وماله، ابيض وجه وقرب وحجاج طريق، ساس الفزعه والحمية والشكاله، من الغيث اللي له صيت عريق، سلالة ابن غيث يطيبها من سلالة. سلامي لابو حمود فكاك المخاليق، وكل صعب يواجهه يصبح سهاله. سلامتكم. بنت المجنة للرفيق اصفى من الصافي ولا العدوان عله.